سلام طعني هبلي كورات فتوات تخطاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود النساء سحرنا يوم حصرت الأوان نزلنا مزينات حزنا لكم مسنا نسنا يمكتالكم العدم فلماك عندنا تحتم نبقهم كنبل حيلي السلام تقراي ناب مريت تقراي تحسو بمئتاو سقومت موسر كمز جمرة قليلكم عبز قداي زرزر حبريتها نبقهم كنبلنا بخالي وقن دمع بوقن معراب تقراي تدراجو زركب يتكازي زبه بزبل زفلت حيلي سراوي تقراي كفنوان زخل متقعتنا من مكات دلونا تيزازي مكبل طاقسلهم توسخي زرزر حبريتها كهلونا يوم عبهم برهود بحزباويان حرنة تقراي دكتور دبرسين قبر مكيالوون وانا وكنتات عديبهم عبز الزرق هو مجلسي سمم معنات بريتوريا كم زتت حسا كاسي سوملو انتهي بلو زرزر حبريتها كهلونا يوم لايك كومنت شير سبسكرايب نداقوركم نمدلونا اسقع في السامك تكتاتلو بتحتنا نعدم دحر كوينات تقراي نزوفا معراب تقراي اندام محدر زركب كونريل دمك ازودم بوغان تقراي متقعت كمص كم زخل بمتقاس ادلا يستفحال مدلاو كم زوغنه غليصوم فلاي اتحزي بعفار زي تفنو متقعتي نفيدرال منغستي نمتلال زعلم يكبل زغلص كونريل دمك ازودم سراوي تقراي مولو تحستو نابه ولقايتنا مغبر عقم كم زلو بمتقاس اتي بعفار زتفنو متقعتي ايتاللنان ادلا يستفحال مدلاونا وغينا نصبلنا كبل تقيس زبع تكذا زبل سيامة زلو وسراوي زت ايشا كونريل دمك الزودم بوغان تقراي كماتسن الزخون يخون متقعتن ممكات زخلو واتحدرو عقمي عدراجه يسقبل لخو قبل نخوينات كفكر ترايلو كم زفلت ابزغنيات نبر بريزيدنت كزيو ممحدار تقراين مقاري قدما منستر اب قدام مبر افريكا زخونا اي تجيتاچو ردا ناب معراب تقراي بممرح مس كونريل دمك الزودي بمقوان تمزابلتين مملاس ملو مدلاونا زازي من انا كبلو متقاسم زذكريوم دحر زون اي تجيتاچو ردا ابدي سابات مليسو اب زحلفو ملاقتي بزوبا معراب تقراي زركب ممحدارن عطقن كفرس ابز بتوسخون اب منبر غزا تغارواتيوم زركبو سفرتون نتغزا لقوم كوصو اب سممعنت بصيحنا كبل متقاسو ذكر ولا كوان تقونم نزوبا معراب تقراي كما كونريل دمك زوده اندب محدر زركب ايته اشت دملو اب زحلفو سفح زبل ملأختي ايته جيتاچو ردا زحلفو ملأختي فصيبو كاب حق زرحق حسوتي كبل تقيسو يوم بفلاي دما دحر حزي اب زوبا معراب تقراي زفرس ممحدار يلن كبل زغلص اشتو دملو يقداس اتمم حدار كتناخر زخل بجت نخلققلنا مس فيدرال منغستي تقراريبنا نزرارب لنا كبل دحر متقاسم فيدرال منغستي اونتاو ملاش كبنا تقاريبو يكبلون عبت زحلفو ملاخت متقاسم عب زحلفو مدلواتنا محبارنا زذكريوم حزق عسراوي تقراي كورنا يمصلو بمبال عدلا يستفحلو وتخادرو مدلو بمقبر نصبل لنا كلو تقيسوم اللوم منغست فيدرال وعلى بريتوريا كاب زي مفصام حليفو نتسمم معنات زتحس تغبارات يفصم كم زلو بومبر ود بحزباويان حرنة تقراي دكتور دبرسين قبر مكيل قليسو وعلى سمم معنات بريتوريا كاب كوينات ناب سلام زسقاقرم زياوي ممحدار تقراي تتايشو قلقالوت منغستي مجمارو كما اونتاو اتو علي كم زر ازقلسو دكتور دبرسين قبر مكيل كوينو قنا وررت حيلتات كاب تقراي بزي موصوم زي تمزابل حزبنا ناب مربتو كملس اي قالن كبلو تقيسوميم ابي تحتي وررتي زلو حزب تقراي ون حراك وص كم زي خاله تقيسوميم ابز حز وان دما منغست فيدرال وعلى بريتوريا كاب زي مفصام حليفم نتسمم معنا زتحس تغباري فصم كم زلو زرغاغصو دكتور دبرسين قبر مكل ناب تقراي زاتو ندادي بمقلقل حزب تقراي كاب محبره ايكونومياوي منقسقاس مئقات كيل يكبل تقيسلو تمزابلتي تخاتاتالي حاجز كيرخبو مغبر انصار حزب تقراي زقنعو عطقات مسلطان موداب موفار قلص تحسات وعلى بريتوريا كم زخونون اتوم ابومبر تقيسملو نفرامي وعلى بريتوريا زخونا ود بحوحات ايفلطن مبال قلص تحسات وعلى بريتوريا مخونون اتوم ابومبر وسخوم كتاقسو ترايملو دكتور دبرسين قبر مكيل مس غازيطاويين ابزكايدو قال محتت بوليتيكاو زته زي مجمارو جونوسايد زتفصملو حزب تقراي تحتاتነት زي مرغقاصم بقالو تازر تكبار مخانو ابريهم يوم مونغኛ ሀገራት ናይ
ምሽምጋል ምክትታል ምግምጋም ጸቅጢና የመፍጠር ስራሕ ዋላኳ እንተሓለወን ክንደት ዝድለግና ጸቅጢ አይፈጥራን ክብል ጠቂሱሎም ቶም አቦ ወንበር ወሲኾም ሕብረት አፍሪካ ናይ ባዕሉ ውስንነት ከም ዘለዎ አብ ዘሕልፍዎ መልእክቲ ክጠቅሱ ተርአየምሎም ስምምዕነት ፕሪቶሪያ አካየዱ ትካላዊ ነይሩ ዝበሉ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል እቲ ስምምዕ ስለ ብዝብል ሕወሓትን ፌደራል መንግስትን ዝፈርምዎ እምበር ኣብ መንጎ ውልቀ ሰባት ዝተገበረ ስምምዕ ከም ዝኾነ አረድዮምሎም ፌደራል መንግስቲ ንፈራሚ ውዕል ፕሪቶሪያ ዝኾነ ውድብ ሕወሓት አይፈልጠካን ዝብል ዘሎ እዚ ድማ ነቲ ስምምዕነት አየኽብርን ከም ማለት ይክብል ብግልጺ ውዕል ፕሪቶሪያ ከም ዝተጣሓሰ ኣብ ወንበር ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ጠቂሱሎም እዚ ድማ መንገዲ ጥፍኣት ብምዃኑ ማሕበረሰብ ዓለም ክኹንኖ ንጋዜጣ ወይን ኣብ ዝሃቦ ቃለ መሕተት ብሰፊሑ ጠቂሱሎም ሰራዊት ኃይል ሰላም ትግራይ ናብ ትግራይ ከም ዝኣተወን ኣብ ትግራይ ውን ይቃለስ ከም ዘሎ አዛዚ እቲ ኃይል ዝኾነ ጀነራል ወደን ጥሩ ገሊጹ ጀነራል ወደን ጥሩ ኣብዚ ጉዳይ ምስ ቢቢሲ ቋንቋ ትግርኛ ኣብ ዝነበሮ ሰፍሕ ዝበለ ጻንሒት ኃይል ሰላም ትግራይ ናብ ብርክት ዝበሉ ከባብታት ትግራይ ብምእታው ቃልሱ ብዕል ከም ዝጀመረ ጠቂሱሎም ጀነራል ወደን ጥሩ ወይ ከዓ ጀነራል ገብረዝጋብሔር በየነ ምስ ቢቢሲ ቋንቋ ትግርኛ ኣብ ዝነበሮ ሰፍሕ ዝበለ ጻንሒት ነዚ እንትብል ጋዜጠኛ ንስኻ ኣበይ ትርከብ ዝብል ሕቶ ዝቀረበሉ እንትኸውን ኣነ ይኹን ሰራዊት ኣበይ ከም ዘለዎ መጥቃስ ንወተሓደራዊ ሚስጥር ዝጻረር ስለዝኾነ ነዚ ካብ መጥቃስ ክቆጠብ ዝደሊ ክብል ድሕሪ ምግላጽ ኣብ ቀጸልቲ ስፍሕ ዝበለ ወተሓደራዊ ወፍሪ ናይ ምግባር መደባት ከም ዘሎ ጠቂሱሎም ጀነራል ወደን ጥሩ ዝመርሖ ኃይል ሰላም ትግራይ ዕለት 23 ጥቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት በአቆጻጽራ ገዝ በመሬት ትግራይ ራያ ዓዘበ ብዝወሰዶ ወተሓደራዊ ስጉምቲ ድሕሪ ክልተ መዓልቲ ሰራዊት ትግራይ ናብ መሬት ዓፋር ኣትዩ ስጉምቲ ንኽወስድ ምክንያት ከም ዝኾነ እዩ ዝነገረሉ ብፍላይ ድማ ጀነራል ወደን ጥሩ ዝመርሖ ኃይል ሰላም ትግራይ ፕሬዝዳንት ግዚያዊ መምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣብ ራያ ዓዘቦ ንዝሳለ ዘሎ ናይ ልምዓት መንቀሳቀስ ንምዕዛብ ምስ ብርከት ዝበሉ መንግስታውያን ሓለፍቲ ኣብ ዝተንቀሳቀሱሉ እዋን ዝተፈነወ መጥቃዕቲ ምስ ምንባሩ ተታሒዙ ሰራዊት ትግራይ አንጻር ኃይል ሰላም ትግራይ ናብ ዓፋር ኣስታት 15 ኪሎ ሜትር ብምእታው ስጉምቲ ንኽወስድ ከም ዝተገደደ እዩ ዝነገረሉ ድሕሪ ዝተወሰደ ስጉምቲ ድማ መንግስት ኢትዮጵያ ድሮናቱ ብምውፋር ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይ ከቢድ ኣካላውን ንዋታውን ኪሳራ ዘስዕበ ስጉምቲ ክወስድ ክኢሉ እዩ ብምዃኑ እቲ ቅድሚ 3 ዓመት ዝተፈጸመ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ሙሉእ ከም ዝተጣሓሰ ዝጥቀስ እንትኸውን ንምፍራስ እቲ ስምምዕነት ፌደራል መንግስቲ ሕወሓት ብተቃራኒኡ ንፌደራል መንግስቲ ኣብ ምክሳስ ይርከቡ